الراجل كل اللي كان عايزه يخرج، بس بالغلط شد مقبض الباب كله وطلع في ايده. ايه ده؟ الاكره اتخلعت. انت كسرتها؟ ما كسرتهاش، هي اللي اتكسرت. هو انت كده بتفتح باب بيتك؟ يعني انت بس ما تستناش؟ لا، حاجه مش مفهومه. بعدها خد باله ان قفل الباب عليه دايره بتتلف. افتكر ان دي اول علامه للهروب من الاوضه. اتحمس وطلب من الكل يدور في الاوضه على اي تلميحات. اللي عمرهم ما دخلوا اسكيب روم قبل كده كانوا متلخبطين، بس ما كانش قدامهم غير انهم يدوروا واحده واحده على اي حاجه تساعدهم يطلعوا. بعد شويه جون لقى كتاب. جوه الكتاب كان فيه مفك جديد من نوع جديد، والكل فرح بالاكتشاف ده. بس لوسي لاحظت رقم 451 محفور على غلاف الكتاب. افتكرت انه تلميح، وعلى طول لفت الدايره اللي على قفل الباب. فجاه السقف كله نور بلون احمر فاقع، والحراره جوه الاوضه ابتدت تعلى. ليزا صرخت فيها ترجع الدايره فورا، بس كان فات الاوان. القفل عمل تك وثبت وما بقاش بيتحرك. ليزا قالت للوسي ما تلمسش اي حاجه تانية في الاوضه. راحوا بعد كده لشباك زجاجي بتاع الاستقبال، يمكن ياخدوا تلميحات من موظفين المكان، بس اللي جوه كان بيكرر نفس الكلام ويقول لهم يقعدوا ويستنوا حد يجي يكلمهم. لوسي خدت بالها ان ده غالبا تسجيل صوتي، وممكن ما يكونش في حد جوه اصلا. التوتر زاد، وليزا خبطت في الباب بعنف تحاول تكسره. فجاه جاك لاحظ قفل قريب منهم. الاماكن اللي فيها اقفال دايما بيبقى فيها تلميحات للهروب، فابتدوا يدوروا على مفتاح. بس الراجل العصبي اللي شعره مجعد شد طفايه الحريق من الحيطه، واكتشف انها مجرد بلاستيك. في غيظه رماها على الارض. في اللحظه دي صوت ميكانيكي عالي دوى في الاوضه، واربع اعمده فجاه نورت احمر. الحراره ابتدت تعلى اسرع، يعني الوقت بقى اقل. الكل كان قلقان، بس لوسي بهدوء لمحت تلميح تاني. لقت مفتاح مستخبي في واحد من المجسمات. بسرعه فتحوا شباك الاستقبال ولقوا جوه مانيكان بلاستيك. فعلا الصوت كان مجرد تسجيل، وفجاه تليفون قريب رن.